النفس حيرة والذنوب كثيرة والعمر يمضي والحياة ثواني. يا نفس كفي عن معاصيك التي كادت تميت الحس في وجداني. أغفلت أن الموت آت فاجمعي يا نفس من طيب ومن إحسان. أنا لست أخشى الموت بل أخشى الذي بعد الممات وعسرة السؤلان. ماذا أقول إذا فقدت إرادتي وتكلمت بعدي يدي ولساني؟ ماذا وكل جوارحي تحكي بما صنعت ولست بعالم النسيان؟ أخشاك يا شمس النهار فكيف لا أخشى العذاب وحرقة النيران. أنا يا إلهي حائر فتولني ولا أنت تهدي حيرة الحيران. أنا إن عصيت فذا لشدة غفلتي فأنا الظلوم أنا المسيء الجاني. أنا إن عصيت فذا لأني ظالم والظلم صنع من يد الإنسان. لكنك الغفار فاغفر ما جنت نفسي على نفسي من العصيان. أشكو إليك ضآلتي ومذلتي فارفع وأصلح واهي البنيان. أدعوك في صمتي وفي نطقي وفي همسي بقلب دائم الخفقان. أدعوك فاقبل دعوتي وارفع بها شأني وكلي يا عظيم الشان. لك في الفؤاد مهابة ومحبة يا من بحبك يستضيء كياني. أنا يا إلهي عائد من وحدتي أنا هارب من كثرة الأشجان. من لي سواك يجيرني ويعيذني من عالم الأهواء والشيطان. سدت بوجهي كل أبواب المنى فأتيت بابك طالب الغفران. يا ربي إني قد أتيتك تائبا فاقبل بعفوك توبة الندمان. كم جئت بابك سائلا فأجبتني من قبل حتى أن يقول لساني. واليوم جئتك تائبا مستغفرا شيء بقلبي للهدى ناداني. عيناي لو تبكي بقية عمرها لاحتجت بعد العمر عمرا ثاني. إن لم أكن للعفو أهلا خالقي فلا أنت أهل العفو والغفران. روحي بفضلك يا إلهي قد هفت وتشققت عطشا له أركان. فاقبل بجودك توبة القلب الذي قد جاء يسعى من دجى العصيان. واجعله في وجه الخطايا ثابتا صلبا قويا ثابت الإيمان. فامنن بعفوك يا لطيف فأنت ذو كرم وجود يا رفيع الشان.